اموركم واحوالكم طيبه كوم دابيتود. جو سي دايره الفالطه غبرت عليكم بزاف، ولكن راه الله غالب بلا ما نبقى نشكا. بغيف جو سي كما كان بزاف البنات طلبوا مني الفطور اللي كنحط في انستغرام، تيقولوا ديري لي الفيديو وداكشي، ولكن والله العظيم الا صعيبه القضيه شويه. دونك غير سمحوا لي. بالنسبه للناس اللي بغاو يشوفوا لي هذا لي طويبله ديالي كيفاش كنقاده في الفطور، اليزي غنحط لكم انستغرام ديالي هنايا. راه كنحط كل نهار طويبله، واخا ديرنييرمون وليت كسوله شويه. بغيف هاد لا فيديو هادي جو بارطاج افيك فو لي غاتو ديال العيد. جو سي مازال الحال، ولكن على قبلكم صيبتهم بكري كومسا هكا نخلي لكم هاد لا سيمين الجايه اللي بغا يقاد شي حاجه. دونك هاد لا فيديو هادي غندير فيها وصفات اللي فريمون ساهلين ديال غاتو ساهل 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 اللي اباز دو بسكوي. ما تحتاجوا ندير لكم داكشي ديال لي تيتر، بدون زيت بدون سكر بدون دقيق بدون فرن. بغيف غتجيو فريمون اباز دو بسكوي ديال دوك المعكازات اللي فحالي. انا ما عنديش مع نبقى نصايب الكاطو زعما كاينه نبقى ندير ليه الطوابع ونتسناه يطيب ونخرجو. دونك كنقادهم هكا اباز دو بسكوي كيجيو غزالين والشكل ديالهم راقي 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 كما كتشوفوا من ورايا. وغادي نشوف واحد لو بونيس، جو سي با واش غنبارطاجيه معكم في هاد لا فيديو ولا اون اوتر فيديو على حسابي الا كانت طويله ولا قصيره، ديال هاد الخير هذا تبارك الله ما شاء الله. شي وحده كتشكر في خدمتها، ولكن راه حمقني. دونك فوالا بلا ما نزيد نطول عليكم دوزو لي غوسيت ديالنا. بالنسبه للكاطو ديال دابا سميتو كويرات ديال سبيكولوس، كيجي غزال البنات فريمون غزال. غنحتاجوا ليه واحد، انا درت غير غندير غير شويه ما نكثرش لحقاش غنوع بزاف الكاطو. دونك غنحتاجوا ليه واحد 10 ديال الحبات ديال البسكوي ديال سبيكولوس، راه تكونوا كتعرفوها بيان سور. هذا البسكوي اللي تيكون بحال هكا، كاين لوتوس كاينه ماركه اخرى. غنحتاجوا ليه واحد 10 ديال البسكوي عادي بيتي بور بحال هذا ديال كنشربوا مع اتاي ولا كياكلوا الدراري الصغار. غنحتاج واحد شويه ديال الحليب المركز المحلى، شويه ديال الزبده ديال لوتوس ديال سبيكولوس، وغنحتاج واحد شويه ديال فيلادلفيا. هذه اختياريه، الا بغيتوش ديروها تقدروا تخلطوا غير بعدو. انا بغيت باش كنزيد واحد لوغو هكا مالح كندير فيها سميتو الفيلادلفيا. نطحنوهم مزيان حتى كيوليو فريمون داك مطحونين بطريقه ناعمه كما تيقولوا. بالنسبه لهاد الكاطو خصو يبقى في الثلاجه لحقاش فيه الفرomاج، دونك ميمكنش تخليوه على برا، كتبقى في الثلاجه حتى تبغيو تاكلوه. ما بغيت تكون كتجي بنينه فريمون حاجه صافي. جو بونس هذا هو القوام اللي خصنا نحصلوا عليه. يتجمع لينا كتجمع. انا غندير الكويرات صغار، انا غنحاول نعبرهم باش يجوني قياس واحد يكون فيهم 15 غرام. ماشي ضروري تقدروا ديروهم غير بالعين ديالكم وصافي. انا حيت شويه مريضه كنبغيهم يكونوا قياس واحد. صافي هنا من بعد ما كملت الكويرات ديالي بحال هكا، خديت هاد السبيكولوس نيت طحنتو وغادي ندوزهم فيه. كل حبه غندوزها في نعمرها مزيان بهاد السبيكولوس هذا. غادي ندخلهم دابا للثلاجه يبردوا شويه ونحطوهم من بعد في طبق التقديم. بالنسبه للديكوراسيون غادي نحتاجوا واحد شويه ديال هاد لاباط ديال سبيكولوس، غادي ندوبوها في الميكرووند. بعد ما خليتهم يبردوا شويه باش يشدوا الفراسون، غادي نحطهم في الطبيصل ديالي. المهم الطبيصل ما هزش ليا كلشي، ها هما الاخرين باقيين مي سي با غراف. نديرو ليها بحال هكا، وهاد سميتو لاباط دوبناها بحال هكا، وغادي ناخدو نبداو نديرو بها خطيطات بحال هكا. الخاصيت هذا غنحتاجو واحد زليفه ديال البسكوي مطحون. البسكوي اللي عندكم، انا اللي كيعجبني هو هذا لي بالي دو بروتون ولا لي بالي بروتون، هادو بنان بزاف. هنا عندي شويه ديال اللوز مقلي غير في المقيله وهرمشتو، شويه ديال الزبده دايبه وشويه ديال الحليب المركز المحلى، ونبداو على بركه الله. بالنسبه لهاد الحلوه غنديرها في هاد المول هذا، مي بون كل واحد يدير لو مول اللي غادي يعجبو. غادي نبداو المهم هنا كناخذوا شويه ديال هاد الكاطو ديالنا يا وي باب، وكندخلو بحال هكا يشد بلايصتو. غنكمل البسكويت ديالي كامل بحال هكا وغندخلو للكونجيلاتور واحد 5 دقائق باش يشد، ونجيو باش نكملو التزيين انصامبل. كنخرجوهم من الكونجيلاتور كيديكونجلو لينا فاسينو بحال هكا.
دابا غادي ندوزو نوجدو باش غادي نزوقوهم. هنا ذوبت الشكلاط البيض ديالي، ها هو درت مع واحد شويه ديال الزيت وذوبته، وغادي نزيد عليه نقيطه ديال الكولورون فريمون تو بتي بو. المهم بالنسبه للكولورون ديال هذا ملي تبغيو تلونوا الشكلاط البيض ما ديروش داك الكولورون اللي تيكون ليكيد، من الاحسن ديروا بودر ولا جيل. متى جيل في الحقيقه من الاحسن ديروا غير بودر احسن. هذه هي لا كولور اللي بغيت يعطيني. اونغوبيو لي غاتو ديالنا. نكمل انا الحليوات ديالي كاملين ونتلاقاو ملي نكملوهم. اول الكاطو ديالنا بدا الشكلاط كيلصق عليه، مي بون قبل ما ينشف كومبليتوم كتبداو بالزواق. المهم انا شي وحدين غادي نزوقهم بشويه ديال اللوز مهرمش، وحدين اخرين غندير لهم هاد العقيقات هادو كيجيو هكا، كيجيو زويونين فيهم. وهادوك ديال اللوز حيت كاين شي ناس ما كيبغيوش ياكلوا هاد العقيقات اللي كيكونوا هكا. انا بغيت نقرب لكم بلي راه زدت خدت هذا البانسو درت فيه شويه ديال هاد لا بودر دوغي، كناخذها من يا اما كولتورا ولا من اليس ديليس بالنسبه للناس اللي في فرنسا، وكنبدا ندير ليها بحال هكا هكا هكا، كتبدا طيح هادي باش كطيح بطريقه زوينه وما تعمرش لنا الكاطو كامل. مزيان انا غناخذ شويه ديال هذاك الشكلاط اللي ذوبت غادي نديرو في هادو هاد لي مول هادو وغندخلو الكونجيلاتور بور افوار هاد لي فورم هكا ديال الوريضات. فاش كديرهم في الكونجيلاتور ها هو الشكل. غنحاول ندير لهم شويه ديال لا بودر دوغي ونبدا نزوق بهم. كنديروهم فوق الحليوه وكنخدموهم دغيا فيت في بسميتو بلو بانسو ديالنا ونديرهم في الكونجيلاتور يشدوا في راسهم وتجي حليوتنا على هذا الشكل هذا. وبالنسبه اللي ما عندهاش الماتيريال وبغات غير ديرها غير عاديه، راه كما قلت لكم غديري فيها غير شويه ديال اللوز مهرمش وخدي هذا الورد هكا الورد البلدي وديري ليه هكا زويقه، وهانتي عندك حليوه منظر ديالها فريمون تري كلاس. كتجي غافيني تو سكي ديكوراسيون كيبقى كيرجع لكم نتوما الاختيار بالماتيريال اللي عندكم بالمقادير اللي عندكم وبداكشي اللي عجبكم. ودابا غنخليهم الا كان عندكم مثلا الكوزينه سخونه ولا شي حاجه دخلوهم للثلاجه يشدوا في راسهم شويه. بالنسبه للعجينه اللي بقات ليا غادي ندير بها حليوه اخرى مدوره، الداخل ديالها غندير هاد الشكلاط بحال هكا، مي بون نتوما استعملوا الشكلاط اللي عندكم، انا هذا اللي خديت. وغادي نغوبيها بالشوكولا، غنحتاج ليها حتى هاد لي كيسيت بحال هكا. هنا بالنسبه لهاد الكويرات كناخذوا العجينه ديالتنا. المهم الشكلاط ها هو راه حيدت ليه الغشا ديالو، عندي 3 الانواع. ناخذوا العجينه ديالنا ونحاولوا نكوروها وندخلوا فيها هاد البيضه ديال الشكلاط. المهم نتوما حرين تقدروا ديروا اللي بغيتوا، ما عندكمش هاد الشكلاط بحال هكا تقدروا ديروا غير لويزه، تقدروا ديروا كاوكاو. المهم انا كنعطيكم غير افكار وانتوما غتقضيو بداكشي اللي عندكم في الدار. صافي كنحاولوا نجمعوا عليها العجينه بحال هكا. انا ديجا صيبتهم هنايا هما واجدين. وابخي غادي نبدا ندوزها في الشكلاط البيض ونزوقوها اونصامبل. درتها غير خفيفه ظريفه، درت فيها هاد العقيقات بحال هكا ووريضات بحال هكا، نخليهم حتى ينشفوا ونديرهم في هاد الكاسات كما قلت لكم. المهم هنايا نفس الطريقه درت بها انغوبت بها الكرات الاخرين اللي فيهم القلب ديال الشكلاط نوار. المهم غادي ندير لهم غير زويقات خفاف، مبغيتش داكشي عامر، بشويه ديال اللوز اللي هرمشتو داك اللي نيت اللي درت في الداخل شويه فريمون ان تو بتي بو باش بقاو في داك لو تيم ديال حلويات غافيني باش يكثر الزواق. فوالا كنديروا الشيته فيها الدوغي وكنبداو نديروا هكا. المهم ما نديوش لاغيغ بلون عامر في الشكلاط، غنخليهم غير يلصق فيهم الشكلاط ونديرهم حتى هما في هذوك لي كيسات. بالنسبه لهاد الشوكولا هاد الكاطو ديال الشوكولا ما عجبنيش ندير لهم لي كيسات في البيض، دوكو درت لهم هادو ديال فيغيرو. اوبس حيدتهم من هنا ودرتهم في هذا. ودابا غندخل كلشي للثلاجه حتى سالي ونقاد طبق التقديم.
بوغ هاد الكاطو غادي نحتاجو 100 غرام ديال البسكوي مطحون مع 100 غرام ديال اللوز ديال البودره ديال اللوز وشويه ديال بيبي د شوكولا، وديما باش نجمعو بالكراميل وشويه ديال الحليب المركز المحلى. بالنسبه للناس اللي في المغرب اللي عندكم داك سميتو الناس اللي كراميليزي بلا ما ديروهم جوج، ديروا غير واحد صافي، غير الناس اللي كراميليزي بركه. دونك دابا غادي نبداو نجمعوا بهم. ديما المقادير ديال الجميع على حسب، حيت كاين اللي بسكوي ناشف كاين اللي ماشي ناشف، دونك على حسب عينكم ميزانكم تتحصلوا على لا بات القوام ديالها يكون متماسك مزيان. صافي العجينه فاش كملناها كتجينا على هذا الشكل بحال هكا، شفتوا فاش كتبغي كتجمعيها ما كتلصقش لك على يديك هكا، كتعرفيها راه مزيانه. زدت فيها حتى واحد شويه الكوك غير بوغ افوغ ديك فاش كتعضي كتحسي به صافي. وغادي نعمر بها هاد ليمون هادو كيكونوا على هذا الشكل هذا. بون بور لا ديكوراسيون نحتاج واحد شويه ديال الشوكولا، شويه ديال اللوز كونكاسي نديروه هو الاول، ونديرو عليه الشوكولاته هكا دايب واحد شويه، نصيبو دي ديسك بحال هكا ديال الشوكولا ندخلوهم للثلاجه يبردوا، ملي يقصحوا نخدموا بهم. الشوكولاط ديالنا جمد غنحيدوه من المول شي كيتحيد فاسيلمون. وهادو درتهم كما قلت لكم درتهم في هذاك القالب. هنا ذوبت شويه ديال الشوكولاط مع شويه ديال الزيت، غادي ندير فورشيط ونحاول ندير واحد الخطوط بحال هكا صافي. ملي زوقناهم الشوكولاط بحال هكا غناخذوا هذوك لي ديسك ديال الشوكولا نبداو نحطوهم فوق من الكاطو ديالنا، نحاولوا نانفونسيوهم غير بشويه وصافي. هذا هو الشكل النهائي. غادي نزيد عليه شويه ديال الدوري، قولي انت ديما الدوري ديما ديك لا بتيت توش دو دوري كتعطي واحد المنظر زوين وصافي هكا كيجيو حليلوين. هنا غادي ناخذوا هاد الدوري ديالنا غنديروه في هادي ونبداو نديرو ضريبات خفاف بحال هكا. دابا غادي ندير هذا دويورات ديال النوكا. هنا عندي اللوز مهرمش مقلي ومهرمش، غنزيد عليه شويه ديال لو لي كونسونطري، شويه ديال الكراميل، وهنا غادي نزيد واحد المعلقه صغيره ديال الجليكوز اللي سخنته. بوغ بنات اللي كيسولوا على الجليكوز منين كناخذوا هو هذا الشكل هذا، كناخذوا من عند البازار ديال العرب. غندير بحال هكا. المهم انا حتى ندير لا كونتيتي غير قليله، داكشي اللي درت معلقه. نتوما الا كان عندكم كثر غادي تزيدوا، وغنجمعوا هادشي كامل وابخي غادي نقادو في المول. هنايا غنحاول ندخلهم الفران يكون سخون، غنخليهم غير شويه ونخرجهم. المهم هنا النوكا ولا النوكاتين ديالي خليتها ميم باش نقول لكم ميم با واحد 6 مينوت. اون فوا كيبدا كتحسوا بها بحال كتبدا تغلي كتبدا تبقبق كما كنقولوا صافي كتطفيو عليها. هانتوما كيفاش كتجي بحال هذا الشكل هذا قاصحه، ولكن ان ميم طون مونجابل، ماشي ديك القصوحيه اللي ما تقدروش عليها. صافي غنخوي هذا الليمون هذا لحقاش المهم اللي غنخدم به، وغادي ندير فيه العجينه ديالي هادي اللي صيبنا دابا شويه. غنتشد ليا الفورما ديال هاد المول هذا، وديك الساعه نبداو نقادو نزوقوه بالنوغاتين. صافي هنا عمرت هاد المول ديالي بالحلوه صافي. ملي غادي ما كنحتاج نديروها لا في الثلاجه لا والو، هذيك الساعه كيشد الفورما. ناخذوا النوغاتين ديالنا غنلصقوه دي دو كوتي، وحده هكا وحده هكا، نبركو عليه غير شويه ها هو لصق. وهي الحليوه ديالنا كتجي غزاله. منها شي حاجه وتكونوا غتجربوا شي وصفه من هاد الوصفات اللي بارطاجيت معكم. نيزيتي با تبارطاجي معايا في انستغرام، كنت نقول لكم واتساب، في انستغرام نحطوا لكم هنايا ونحطوا لكم في لا ديسكريبسيون. بارطاجي معايا اللي الا جربتوا شي وصفه من الوصفات. و سور سو نقول لكم تهلاو ليا فراسكم يا تري بيانتو.